السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة دعم مدارسي الأعزاء، مرحبا بكم فيديو آخر. اليوم عندنا تقويم تشخيصي ديال المستوى الخامس اللغة الفرنسية. إذا غنخدموا إن شاء الله ونتفكروا شوية الدروس اللي قريتو في الرابع، نديروا واحد الغافريشيسمون ديال الميموار ديالكم، يعني نعشوا شويه الذاكره، لان هادشي شحال ديال الوقت بينكم وبين القرايه. اذا خصنا نبداو نستعدوا ان شاء الله، ما بقى والو للدخول المدرسي اللي غادي يبدا ان شاء الله بالتقويم التشخيصي. اذا نحاولوا نتفكروا شويه القواعد اللي دازوا. اذا غتلقاو الرابط ديال لو لين، يعني ديال البي دي اف اسفل الفيديو، وغتلقاو الرابط اللي فيه باقي دروس المستوى الخامس والتقويم التشخيصي ديال المستوى الخامس اللي سبق ونزلنا في القناه. إذا نبداو بلا ليكتور. أنا لا ليكتور notre salle de classe، يعني قسمنا notre salle de classe. C'est le jour de la rentrée scolaire. C'est le jour de la rentrée scolaire، يعني إنه يوم دخول المدرسة. Tous les élèves se mettent en rang pour rejoindre leur salle de classe. Tous les élèves، يعني جميع التلاميذ، se mettent en rang، يعني واقفين في الصف، pour rejoindre leur salle de classe، باش يلتحقوا بالأقسام ديالهم. Notre enseignante de français nous accueille avec un beau sourire، يعني الأستاذة ديالنا ديال الفرنسية nous accueille، يعني كتستقبلنا avec un beau sourire، يعني بواحد الابتسامة جميلة. Elle a l'air très gentille، يعني كتبان elle a l'air très gentille، ولا elle a l'air très gentille، يعني كتبان ظريفة. Elle est arrivée dans notre école l'année dernière، يعني جات المدرسة ديالنا في السنة الماضية l'année dernière. Notre salle de classe se trouve au rez-de-chaussée. شنو هو إذا هنايا عطاونا لا سال ديالهم فين كاينة في الريد-شوسي، يعني بحال في السفلي فوق لتحت. au rez-de-chaussée elle est vaste، واسعة، adjectif propre، نظيفة، et bien décorée de belles images، يعني مزوقة مزيان بصور جميلة. ces grandes fenêtres donnent sur la cour de récréation، يعني النوافذ ديال الكبيرة علاش كيطلوا على الساحة ديال الاستراحة. donne sur la cour de récréation. إذا نعقل على هاد الأفعال هادي، مثلا la fenêtre donne sur، يعني تطل على sur la cour de récréation. elle est équipée d'un ordinateur، فيها ordinateur qui nous aidera dans nos recherches، اللي غادي يعاوننا. هنا صرفنا في الفيتور، لانه يلا غيبداو القرايه، غادي يعاونهم في لي ريشيرش، في الابحاث ديالهم. en classe nous apprenons le français، كيتعلموا الفرنسيه، l'arabe عربيه، et l'amazigh والامازيغيه، ainsi que d'autres disciplines ومواد وحدين اخرين. اذا هنا Alain Trion mon école aimée édition مابيل. هنا كيعطيونا الكاتب واسم الكتاب وليديسيون، يعني الطبعه ديالو اولا النشر ديالو. غندوزو الكومبريهنسيون دو ليكري. quel est le titre de ce texte؟ اذا هنا le titre de ce texte واضح، c'est notre salle de classe. le titre de ce texte est notre salle de classe. Qui est l'auteur de ce texte؟ إذا l'auteur هو هذا اللي كنبداو به، داكشي كيكون لتحت. إذا l'auteur de ce texte est، ولا l'auteur est، l'auteur de ce texte. باش بغيتو الجواب يكون كامل de ce texte et Alain، كتب الاسم ديالو بالماجيسكول، c'est un nom propre، Trion نقولو كما هو. de combien de parties se compose ce texte؟ غير نصيحه نبغي نعطيكم، بقاو دائما تقراو لي كيسيون كاملين عاد بداو تجاوبوا، ديال مثلا ديال لا كومبريهنسيون حتى في العربيه، في اي ماده. مهم بقى تقرا مثلا في هادو الاسئله ديال الفهم، نقرا الاسئله كلهم. علاش؟ لان بعض المرات كيطلب منك تجاوب على واحد السؤال هنا، ملي كتجي تنزل كتلقاهم راه هما اصلا ديجا جاوبوا لك على السؤال، ولكن خلاوه لتحت، يعني غتكون انت جاوبتي عاد غتوصل ليه. لان دائما نقرا كلشي، بعض المرات كيكونوا اشارات الاجوبه ديال الاسئله اللي دازوا من قبل. بقى دائما تقرا الاسئله كاملين. de combien de parties se compose ce texte؟ اذا ce texte الا شفناه il se compose de combien de parties، يعني شحال فيه من جزء.
باين ان في جوج اجزاء، جوج ديال لي باراغراف، ها الاول ها الثاني. اذا il se compose، il كتعود على لو تكست باش بلا ما نعاود لو تكست، il se compose de deux parties avec S. Il y en a pluriel. قالك دابا comment appelle-t-on chaque partie؟ اش كنسميو كل جزء؟ اذا كل جزء كنسميو باراغراف. مفهوم؟ elle se compose de deux parties qui s'appelle، ولا ندير appeler paragraphe، ولا on l'appelle paragraphe، ولا chaque partie est appelée un paragraphe. اذا qui s'appelle ولا appeler، نديرو هنايا ناقصهم appeler يعني تسمى دو بارتي appeler. هنا باش نشوفو واش نديروها كتعود على لي بارتي بلوريال ولا سينغولي. نخليوها بلوريال باش تعود على دو بارتي appeler، ونديرو بحال هكا باراغراف. Paragraphe. Il se compose de deux parties appelées paragraphes. Et dans la quatrième question, comment l'enseignante accueille-t-elle ses élèves? Comment كيف خصني نعرف هاد لي مو انتروغاتيف اللي كيجيو في الاول شنو المعنى ديالهم. اذا كومون كيف كنقلبوا على الحال، مفهوم؟ بالحال بالفرنسي. اذا كيفاش استقبلت التلاميذ؟ انا الدور ديالي خصني نمشي نقلب على فين كاين هاد لونسينيونت مع اكوي، فين كاينه في لو تيكست، باش تما من وراها كنلقى اكيد الجواب. اذا غنمشي نقلب على فين كاينه اكوي. ها هي شفتي، ها هو لو فيرب اللي عندنا في السؤال. notre enseignant de français nous accueille comment كيفاش؟ avec un beau sourire، بواحد الابتسامه اللي جميله. اذا اون فوا كنلقى لو فيرب اللي عندي في السؤال ومعاه يعني داكشي اللي معاه enseignante وهذا كنلقى الجواب. اذا غنكتب l'enseignante accueille ses élèves. الاستاذه ماشي خصني نهز بحال هكا نوزاكو، هي ما كتستقبلناش حنا، كتستقبل التلاميذ ديالها، ماشي نجي نهز الجمله كما هي. اذا خصني نعاود صياغه الجمله. غنرجع للسؤال. اذا ها هو السوجي، الفاعل هو لونسينيونت. ها لو فيرب accueil. اذا خصني accueil، لو فيرب accueillir استقباله، نسينا واحد الاي. accueil ses élèves كتستقبل التلاميذ ديالها، ses élèves avec un beau sourire. Pourquoi la salle de classe est-elle équipée d'un ordinateur؟ علاش؟ pourquoi جاوب، خصنا نجاوبو parce que. Pourquoi la salle de classe est-elle équipée d'un ordinateur؟ غنمشي نشوف فين كاينه la salle est équipée d'un ordinateur. Elle est équipée d'un ordinateur qui nous aidera dans nos recherches. إذا هاد l'ordinateur لاش كيليق؟ باش يساعد pour aider dans les recherches. غنحاولوا نصايبوا الجمله. إذا elle est équipée بلا ما نعاود لا salle de classe باش ما تاخذش ليا l'espace. إذا غادي ندير elle est، ولا نبدا باسكو نيشان ماشي مشكل. elle est équipée d'un ordinateur pour، علاش؟ pour aider، باش تعاون pour aider les élèves. لاش؟ dans leur recherche، pour aider les élèves dans، ماشي غنقول انا نو ريشيرش، انا لي ريشيرش ماشي ديالنا حنا باش نستعمل نو، خصني نستعمل لور pour aider les élèves dans leur، نديرو لها الاس recherche avec اس، في البحوث ديالهم. اذا elle est équipée d'un ordinateur pour، الجواب ديال pourquoi pour، علاش؟ pour aider. pour غنتبعو هنا verbe à l'infinitif، pour manger، pour dormir، pour كذا، مفهوم؟ تتبع verbe à l'infinitif pour aider شكون؟ les élèves dans leur recherche. Souligne la bonne réponse. Un texte c'est un ensemble de phrases qui ont un sens ou là une liste
دو مو. اذا شنو هو لو تكست؟ واش لائحه ديال الكلمات ولا ان انسومبل دو فراز، يعني واحد المجموعه ديال الجمل، مفهوم؟ كيون هنا كنظن خص تكون كيون، لان ان انسومبل قدر واخا تتعود على ان انسومبل ماشي مشكل. ان انسومبل دو فراز كي ان سونس. اذا في نظركم شنو هو لو تكست؟ شنو هو التعريف الصحيح ديال لو تكست؟ إذا غنقولوا un ensemble, le texte c'est un ensemble de phrases qui a un sens. و la phrase بيدها c'est une liste de mots. مفهوم؟ إذا هاد لا ليست دو مو غتعطينا اون فراز. لا فراز اون فراز مع اون فراز مع اون فراز كتكون واحد لا كويرونس بيناتهم، يعني واحد الترابط كيعطيونا ان تكست. الغرامير souligne ce qui est vrai. Dans la première partie du texte il y a 3 phrases, 6 phrases, 5 phrases. قبل ما نعرف لو تكست شحال فيه من فراز خاصني نعرف شنو هي لا فراز. إذا لا فراز commence par une majuscule et se termine par un point. إذا إلا حددت البداية والنهاية ديال شاك فراز ديك الساعة غنقدر نحسبهم. غنرجعوا لو تكست. ها الماجيسكول ها البوان، ها واحد، ها الماجيسكول ها البوان، ها جوج، ها الماجيسكول غنمشيو حتى البوان، ها 3، ها الماجيسكول ها البوان، ها 4، ها الماجيسكول ها البوان، ها 5، ياك 1 2 3 4 5. il y a 5 phrases. إذا il y a souligne غنسطر souligne ce qui est vrai. mets les mots en ordre pour faire une phrase. عندنا لي، عندنا l'enseignante، عندنا élève، عندنا accueil، عندنا salle، عندنا devant، عندنا classe de ولا. then on va chercher le sujet. on va chercher après le verbe. اذا نقلبوا على السوجي والفيرب ديالو ونشوفوا ديك الساعه الكومبليمون اشنا هو. اذا فين هو هنايا السوجي؟ هو l'enseignante. l'enseignante هي اللي غتقوم بالفعل، مفهوم؟ l'enseignante لان شفنا هنايا l'enseignante دارت شي حاجه وشفنا لو فيرب، حنا فايت ليناش الفيرب اللي كاين هنا راه حنا شفناه في النص وجاوبنا به. اذا l'enseignante شنو كدير؟ كاسكال في اكوي كتستقبل. اكوي كي شكون كتستقبل؟ اذا فين هو الكومبليمون هنا؟ اكوي لي زيليف بطبيعه الحال، لي زيليف اكوي لي زيليف. واخا غنشوفوا واش بقى عندنا. بقى عندنا سال دوفون كلاس دو لا. اذا فين غتكون كتستقبلهم؟ دوفون امام، دوفون devant quoi? devant la salle de classe. إذا شفنا حنا salle de classe في le texte. devant la salle de classe. إذا l'enseignante accueille les élèves devant la salle de classe. إذا غادي نكملوا. relève dans le texte 3 noms au pluriel. غنجبدوا 3 noms au pluriel. إذا حنا كنعرفوا أن البلوريال كيتعرف بالاس في الاخر أو لا باكس على حساب الكلمات. اذا مثلا هنا عندنا لي زيليف، شفتي؟ اذا نشوفوا شي حاجه اخرى حتى في البلوريال. بيان ديكوري. هنا بيل ايماج حتى في البلوريال. هنا غراند حتى في البلوريال. فونيتر. اذا كاين هما بزاف ديال الكلمات اللي في البلوريال. اذا غادي بغاو 3. اذا غادي نقول مثلا لي زيليف، les élèves. نقولوا fenêtre. عندنا fenêtre avec s. عندنا مثلا image، صور image. souligne dans le texte 3 adjectifs qualificatifs. إذا خصنا النعوت، فهم النات. إذا غنشوفوا بعض النعوت اللي معروفة. مثلا c'est le jour de la rentrée scolaire. Wacha, tous les élèves se mettent en rang pour rejoindre leur salle de classe. Notre enseignante de français nous regarde avec un beau sourire. إذا هاد بو معروف أنه adjectif جميل. بو كيفاش دير هاد لو سورير؟ إلي بو. إذا غادي نشوفوا elle a l'air très gentille، لطيفة. إذا تا جونتي معروفة أنها adjectif qualificatif. نكملوا avec notre l'année dernière. Notre salle de classe se trouve, elle est vaste واسعة. حتى هي adjectif. غنزيدكم على 3. إذا propre
حتى هو ادجيكتيف نظيف. ديكوري يعني مزوقينها حتى هي ادجيكتيف. بيل حتى هي ادجيكتيف. هاد غروند حتى هي ادجيكتيف كبيره. مفهوم؟ شوفوا واخ هادو هما اللي معروفين باينين انهم دي زادجيكتيف. تقدر تكون باقا شي حاجه، المهم حنا خدينا اللي مهمين. اذا عندنا بو باش يتفرقوا على دوك الكلمات اللي درنا قبيله. فاس، بروبر، ديكوري، بيل، غراند حتى هي ادجيكتيف. اذا هادو سو سون دي زادجيكتيف. غندوزو للصفحه الاخرى. اذا ترانسفورم en phrase négative. la phrase négative يعني المنفيه. هذه عندنا دي فراز افيرماتيف غنحولوهم لفراز نيجاتيف. اشهر حاجه باش كنحولوا نديروا لا نيغاسيون نو با. je sors je ne sors pas. je dors je ne dors pas. je lis je ne lis pas. هذيك نو با كتنفي لينا الفعل. اذا نو با هنا كتجي نو، هنا كيجي لو فيرب، وهنا كتجي با كتحصر لو فيرب باش كتنفيه. لان انا بغيت ندير لا نيغاسيون جو دوا شيرشي لو فيرب، خصني نقلب على لو فيرب باش شنو باش نحصرو بهذيك نو او با. كاينين نو جامي. اذا كاين بزاف باش كنفيه. حنا غنشوفوا شنو عندنا هنايا. سي غروند فينيتر دون سور لا كور دو ريكرياسيون يعني النوافذ الكبيره كتطل على الساحه ياك. اذا فينا هو لو فيرب؟ لو فيرب هو دون، ها هو كيسالي ب او ان تي. اذا هنايا شنو غادي ندير؟ غنعاود نكتب سي غروند فينيتر نو ونحصر لو فيرب دون با ونكمل سور لا كور دو ريكرياسيون. مفهوم؟ ملي كنلقى الفيرب كنحصرو. elle a l'air très gentille يعني تبدو لطيفه ياك. اذا فينا هو لو فيرب هنا؟ هو هذا لو فيرب افوار، هذاك هو اللي غادي نحصر. اذا غندير elle n'a pas l'air très gentil يعني ما كتبانش ظريفه بزاف. مفهوم؟ اذا ملي كنلقى لو فيرب كنحصروه. هنا حيدنا الاو لان باش ما دو فويال ما كيتلاصقوش، غنحيدو ندير لابوستروف. مفهوم؟ غنحيد ديك الاو لان هنايا تابعها اون نوتر فويال خصنا نحيدوها. غنمشيو للكونجيغازون. souligne les verbes dans la phrase suivante. خصنا on doit chercher les verbes. quand la cloche sonne les élèves sortent dans la cour de récréation pour jouer. اذا فينا هما لي فيرب. هنا ما حدوش لينا واش لي فيرب كونجوغي ولا ماشي كونجوغي. المهم غنحدو لي فيرب اللي كاينين في هاد لا فراز هادي. اذا غنقلبو غادي نسطرو على لي فيرب كونجوغي لان كيبان عندهم فينا هو السوجي ديالو. اذا كون لا كلوش سون، لا كلوش هي داك الجرس، سون يعني كيصوني. كون لا كلوش سون اذا هذا سي ان فيرب. Les élèves sortent dans la cour de récréation pour jouer. إذا les élèves qu'est-ce qu'ils font؟ اش كيديروا؟ إذا sortent كيخرجوا. ها هو عرفنا بالترمينيزون ديالو ان تي dans la cour de récréation pour jouer. Mais les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. إذا غنشوفوا شنو عندنا. les élèves leurs affaires ramassées. إذا التلاميذ كيجمعوا الأدوات ديالهم. لو فيرب راماسي ديال بروميي جروب. اذا لي فيرب ديال بروميي جروب ساهلين في الكونجيغازون في البريزون. يكفي انني نحيد هاد او ار هادي وكنزيد لي تيرمينيزون اللي هما او اس او ان اس او زد او ان تي. باش كنعرف واش خصني نزيد او ولا او اس ولا او ولا او ان اس ولا او زد ولا او ان تي على حساب السوجي. السوجي هو اللي كيحكم. جو معاها او، تو معاها او اس، il ولا ال معاها او، نو معاها او ان اس، vous معها او زد، و il avec s ولا ال avec s معها او ان تي. غنجي نشوف هنا عندي لي زيليف، ما عندي جو ولا تو ولا il، عندي اسم، عندي ان نو ياك. ولا هنايا خصني نعرف واش سانغولي ولا بلوريال، واش مفرد ولا جمع. شفتي لي زيليف جمع. اذا باش ممكن نعوضو؟ واش غنعوضو بنو؟ واش لي زيليف هما نو
ولا هما فو ولا إل افيك اس، لان ما غنشوف جو تو إل هادو ديال السينغولي ديال المفرد وهادو ديال الجمع. بما ان عندي هنا الاسم جمع خصني نمشي نقلب واش لي زيليف هو نو ولا فو ولا إل افيك اس. بطبيعه الحال لي زيليف هي إل افيك اس، هم ماشي انا ماشي انتم. ما كنتكلمش علينا حنا ولا عليكم نتوما، كنتكلموا عليهم هما على لي زيليف. اذا هنا لي زيليف مخبي تحت منها إل افيك اس، الضمير اللي ممكن يعوضها هو إل افيك اس. اذا في التيرمينيزون خصني ندير هادي او ان تي، غناخد غاماس، غناخد لو راديكال كيتسمى هذا لو راديكال، الجدر ديال سميتو ديال الفعل. كنحيد لي او ار، هذه هي لا مارك دو لانفينيتيف، هذه هي العلامه ديال انه في الانفينيتيف باقي ما مصرف، باقي ما دخل عليه حتى برونون بيرسونيل، ما عنده حتى فاعل. وغنزيد او ان تي غتولي غاماس بالاو ان تي. غنجي دابا الفو، عندي لو فيرب فينير، فينير ديال الدوزيام جروب كيسالي باي ار. ماشي كلهم اللي كيساليو باي ار ديال الدوزيام جروب، كاين منهم اللي ديال التروازيام جروب، ولكن فينير راه مشهور معروف. فينير ديال الدوزيام جروب، فو دوفوار يعني كملتوا التمارين ديالكم ولا الفروض ديالكم. اذا فينير ديال الدوزيام جروب. اشنو هما لي تيرمينيزون ديال الدوزيام جروب؟ هما اي اس، اي اس، اي تي، 2 اس، او ان اس، 2 اس، او زد، 2 اس، او ان تي. وضروري من ديك الاي كتبقى اي 2 اس لان كتبقى مع فينير. اذا هنايا اش غنقول؟ واش غنزيد فينير غنزيد لها اي اس ولا اي اس ولا اي تي ولا اي سون ولا اي سي ولا اي اس اي 2 اس او ان تي؟ بما ان عندي فو غادي يمشي معاها اي 2 اس او زد، لان فو هي اللي كيكون معاها او زد. اذا غنقول فو فيني سي، فو فيني سي اي 2 اس او زد. هنا فو باينه مفهوم. كون لا كلوش سون نو dans la cour de récréation. عندي هنا لو فيرب سورتير، شفتي هذا واخا مسالي باي ار راه ديال التروازيام جروب. اذا اش غادي نزيد؟ غنحيد عاوتاني لا مارك دو لانفينيتيف هاد اي ار غادي نحيدها، وغنزيد تيرمينيزون او ان اس. نو سورطون. ان شاء الله غندير لكم واحد السلسله ديال الكونجيغازون وباش نضبطوا كل يعني طون بوحدو. الفيتور في البروميي جروب، الفيتور ماشي الفيتور نتوما عندكم دابا البريزون ديال البروميي جروب، بريزون ديال الدوزيام جروب، بريزون ديال التروازيام جروب. نضبطوهم ان شاء الله كاملين باش ما يبقاش عندكم مشكل. دابا ما كنبغيش نطول بزاف باش ما يطولش الفيديو، غيولي طويل بزاف. واخا اذا نشرحوا داكشي بسيط، حتى كل حاجه نخصوا ليها فيديو راسها. كومبليت افيك اتر او افوار او بريزون. خصنا نعرفوا امتى كنديرو اتر امتى كنديرو افوار. لا سال دو كلاس سباسيوز، هنا سباسيوز ادجيكتيف. لادجيكتيف اشنو اللي كيقدموا لو فيرب اتر، خصو اتر. مثلا لا ميتريس اي جونتي، مفهوم. الا كنت كنوصف في شي شيء ولا في شي شخص ضروري نستعمل اتر. لا سال دو كلاس اي، وخصني نصرفو بطبيعه الحال اسباسيوز. ليكول ان غران بورتاي، يعني واحد البوابه كبيره. واش ليكول وصفناها انها بوابه كبيره ولا عندها بوابه كبيره؟ اذا بطبيعه الحال عندها. افوار هو فعل ديال الملكيه، انا عندي شي حاجه ولا شي واحد عنده شي حاجه، اذا كنستعملوا ليه افوار. جي دو سور، جي ان فرير، جي عندك شي حاجه، الاخر عنده شي حاجه. الى مفهوم. الى ان كارطابل مثلا عنده، كنستعمل لو فيرب افوار. ولكن ملي كنبغي نوصف ولا ننسب شي حاجه مثلا واحد الميزه لشي واحد كنستعمل لو فيرب اتر. اذا ليكول عندها واحد البوابه كبيره. فو ان اورديناتور نوف، فو نتوما واش عندكم اورديناتور نوف ولا نتوما وصفناكم باورديناتور نوف يعني بحاسوب جديد؟ لا، عندكم نتوما عندكم فو. اذا خصني نستعمل افوار اللي هو ديال الملكيه. اذا فو زافي ان اورديناتور نوف. écrit après chaque phrase présent passé futur. اذا خصنا نعرفوا لا فراز فاش من طون هي، واش في البريزون ولا باسي ولا الفيتور. خصنا نشوف، اما نشوف لو فيرب التيرمينيزون ديالو، ولا نشوف واحد لانديكاتور طومبوريل، يعني واحد المحدد زمني اللي كنقدر منه نفهم واش حنا كنتكلموا على لو بريزون ولا على لو باسي ولا على لو فيتور. مثلا elle est arrivée dans notre école l'année dernière.
elle est arrivée dans notre école l'année dernière. إذا ها هو l'indicateur temporel هو l'année dernière، يعني السنة اللي فاتت. وعندي elle est arrivée الفيرب مصرف في الباسي كومبوزي. إذا هنا عندي لو باسي. جوج عطاوني يعني حدوا لي هو هذا الانديكاتور و لو فيرب. Aujourd'hui l'enseignante accueille les élèves. Aujourd'hui indicateur temporel يعني ديال البريزون، وعندي لو فيرب accueillir مصرف في البريزون. إذا هنا عندي لو بريزون. هنا demain nous utiliserons l'ordinateur de notre classe. أول حاجة عندي demain اللي هي كتبين لنا اننا كنتكلموا على لو فيوتور غدا، وحتى لو فيرب ها هو تيرمينيزون ديال لو فيوتور. اذا هنايا عندي فيوتور. غندوزو دابا لورطوغراف. dans le féminin des noms suivants: un enseignant, un instituteur, un chanteur, le directeur, un balayeur. اذا enseignant حنا يلا شفنا في لو تكست enseignante. اذا une enseignante avec E. Une enseignante. Un instituteur, une institutrice. كتولي بالإس. une لأن كاين بعض المرات هادو كلهم عندهم أو، ولكن غنشوفوا أنه كاين اللي كتشد كل وحدة كيفاش كتحول في الفيمينا، ماشي كلهم عندهم نفس الطريقة ديال التحويل ديالهم من الماسكولين للفيمينا. une institutrice يعني أستاذة نيت بحال enseignante. une institutrice. un chanteur, une chanteuse. هي عطاتنا اوز ما عطاتناش إيس بحال هادي. une chanteuse مغنية. une chanteuse. le directeur المدير. la directrice بحال هادي. la directrice. un balayeur. اذا بالايور هو الشخص كيشطب كنسميوه ان بالايور. اذا كتعطيني بحال هادي اون بالايوز. اون بالايوز. اون بالايوز. وبالنسبه للشطابه كنقولوا ان بالي. هي شطابه باش كنشطبوا. مي او بلوريال ان اورديناتور، اون كور، ان طرافاي. اذا ان اورديناتور ان كتعطيني دي مفهوم، و لو كتعطيني لي. ان اورديناتور دي زورديناتور. اذا بلوريال كاين اللي كيشد اس، كاين اللي كيشد اكس، كاين اللي كيشد ا يو اكس. اذا كل كلمه وعندها يعني كل قاعده وعندها لي زيكسيبسيون، يعني الاستثناءات ديالها. في الحاله العامه اغلبيه الكلمات كيشدوا اس في الاخر، كاين اللي كيشدوا اكس، كاين اللي كيتبدل الاخير ديالهم. مثلا انا نعطيكم امثله. اذا نكملوا عاد نشوفوا شي امثله. اون كور. اذا اون حتى هي كتعطيني دي بحال ان دي كور حتى هي افيك اس. شفنا لا كور دو ليكول. ان طرافاي. طرافاي ما كتاخدش الاس ولا الاكس، ولكن كتعطينا ا يو اكس اللي كيساليو باي. دي طرافو اعمال. دي طرافو. ان طرافاي دي طرافو. مثلا ان شوفال دي شوفو. اذا كل كلمه اغلبيه كاينين قلنا اللي كيخرجوا من القاعده، وماشي كلهم اللي عندهم ال عاوتاني كياخذوا او في الاخر، كاينين دي زيكسيبسيون. اذا باغ سو كي نو كونفيان با نضربوا على الحاجه اللي ما صالحاش لينا في هذه الجمله. لي زيليف واش سون ولا سون اون كلاس. اذا كيفاش غادي نختار هنا لي زيليف؟ عندي سوجي الفاعل خصو الفعل ديالو. اذا التلاميذ راهم في القسم مفهوم. اذا لي زيليف بلوريال مفهوم. اذا عندي هنا لو فيرب اتر، وعندنا هنا سون ادجيكتيف بوسيسيف. هذه بلوريال، هذه اصلا ماشي بلوريال. اذا ما غاديش، هي ماشي صحيحه. هنا كنقول لكم اللي فهم الجمله راه غادي يعرف شكون هي اللي صحيحه، ولكن كيوقع بعض المرات ما كتفهمش الجمله. اذا خصك دير واحد التحليل ديك الجمله باش تعرف شنو غادي تختار. اذا هنا عندي لي زيليف بلوريال مفهوم. اذا ما يمكنش نستعمل معاها سون، لان السون تابعه لواحد مفرد مفهوم. اذا هذه ماشي صحيحه، غتكون هذه واخا ما نفهمهاش انا اشنو كتعني. اذا لي زيليف هذه غنضرب عليها سون اون كلاس يعني في القسم. اذا عطيناهم بحال واحد الوصف فين كاينين هما اون كلاس واستعملنا اتر.
l'enseignante ouvre. l'enseignante ouvre هنا عندي الفيرب، ها l'enseignante هو الفاعل و ouvre هو الفيرب. اذا عندي السوجي وعندي الفيرب، اذا ما محتاجش مازال واحد الفيرب. ouvre كتفتح واش سون ولا سون ليفر. اذا هنا ما غنستعملش هذه لان هذه ديال بلوريال، خاصها تمشي مع سوجي بلوريال، واصلا هنا السوجي سينغولي وما عنده الفيرب ديالو، اذا هذه لا. اذا كتفتح الكتاب ديالها سون ليفر. مفهوم؟ لا ديريكتريس اي سا سكرتير. لا ديريكتريس اي سا سكرتير دون لو هول سون ولا سون. مفهوم؟ اذا هنا كنشوف عندي لا ديريكتريس اي سا يعني المديره ولا الكاتبه ديالها، عندي هنايا جمع راه بجوجات مالهم دون لو هول يعني كاينين في واحد المكان. اذا الا هما في واحد المكان ما غنستعملش سون، لان هذه اش كتبغي؟ قلنا كتبغي يكون عندنا هنايا سينغولي، تبغي يكون عندي مفرد. مفهوم؟ ما عنديش. اذا هذه وهذه غناخذوا ليها السون اللي هو لو فيرب être. لا ديريكتريس اي سا سكرتير بجوج سون دون لو هول، بجوج كاينين في لو هول. مفهوم؟ هنايا مي لا فراز او بلوريال، غنديروا هاد الجمله في الجمع. ان اورديناتور بورتابل سو تروف او فون دو لا كلاس. اذا ملي الجمله كتبدل في الجمع شكون اللي كيتاثر؟ كيتاثروا لي فيرب، كيتاثروا لي زادجيكتيف. مفهوم؟ وحتى لا كانوا عندنا دي زادجيكتيف بوسيسيف ولا ديمونستراتيف حتى هما كيتاثروا، لان الا كان في سينغولي خص كلشي يمشي في السينغولي، كان في البلوريال كان خص كلشي يمشي في البلوريال. واخا لان لادجيكتيف ساكورد، لادجيكتيف كيتربط بالمنعوت ديالو، وحتى لو فيرب راه كيكون تابع في التيرمينيزون ديالو الفاعل ديالو. اذا ان اورديناتور غتعطينا دي زورديناتور، بالجمع ناخذوا الاس. ياك بورطابل ادجيكتيف يعني خصو حتى هو الاس. سو تروف، اذا لو فيرب هنا كان عنده الاو ملي كان لورديناتور بوحدو واحد، دابا ملي بزاف خاصنا ناخذوا او ان تي. لو فيرب حتى هو كيتبع السوجي ديالو. سو تروف او ان تي au fond de la classe. ما غاديش تبدل في قاع القسم. فهم هنا ما غاديش نبدلو au fond de la classe. هنا l'adverbe ما غاديش يتبدل. des ordinateurs portables يعني حواسب محمولة توجد في القاع ديال القسم. اذا هنا قلنا ما غاديش تاثر لانه ما عندهاش علاقه بهاد لي زورن، المكان راه مكان واحد. مفهوم؟ ما غاديش يتبدل. اذا غندوز الصفحه الاخيره. اذا هنايا عندنا البرودكسيون دو ليكري. كومبليت لا باج دو غارد دو طون كايي دو كلاس. اذا الدفتر ديالك ديال القسم قال كمل لا باج دو لا باج دو غارد هي الصفحه الاولى ديال الدفتر مثلا ديالك، تتسمى لا باج دو غارد هي الصفحه الاولى. اذا غتكتب لو نون ديالك، بطبيعه الحال غتبدا بالماجيسكول. لو برينون ديالك كذلك غتبدا بالماجيسكول. هنا راه الكنيه ديالك، مفهوم؟ هي الاولى هي لو نون. لو برينون عاد الاسم، مفهوم؟ هنا النسب وعاد الاسم كلشي بادي بالماجيسكول. ليكول غتكتب الاسم ديال ليكول ديالك حتى هي باديه بالماجيسكول. نيفو اذا انت في السانكيام غتكتب بحال هكا السانكيام اني بريمير الخامس ابتدائي. هنا الان cinquième année primaire. cahier 2 هما قلنا الكايي دو كلاس. cahier de classe année scolaire غنكتبو 2021 2020. ها اذا complète le texte avec les mots suivants. عندنا livre poste sport bureau boulevard salle فاس. اذا خصنا نفهموا هاد الكلمات باش نقدروا نعمروا بهم هاد لي ترو هاد الفراغات هاد. ليفر اذا الكتب بوست لا بوست يعني البريد، سبور رياضه، بيرو المكتب، بولفار الشارع، صال يعني قاعات، فاس يعني امام لا مقابل مع. مون ايكول se trouve sur le à côté de la grande شي حاجه. Dans mon école, il y a de grandes شي حاجه de classe et un du directeur. La bibliothèque scolaire qui contient beaucoup de se trouve en
de la cantine. Il y a aussi un terrain de et un bloc sanitaire. إذا هنا كيعرف il parle de son école يعني كتوصف المدرسة شنو فيها. Tu parles de ton l'école. إذا mon école se trouve sur quoi فين كاينة؟ إذا sur le boulevard في الشارع. sur le boulevard جات على الشارع. à côté de la grande إذا قرب شنو هي اللي كبيرة؟ à côté de la grande poste. إذا قرب البريد يعني الكبيرة يعني البوسطة الكبيرة. Dans mon école il y a de grandes classes. De grandes quoi? De grandes salles. De grandes salles de classe et un du directeur. Le directeur اللي هو المدير عنده bureau. Et un bureau du directeur. La bibliothèque اللي هي القاعة سكولير المدرسية ماشي القاعة المكتبة ديال المدرسة qui contient beaucoup de إذا شنو فيها beaucoup de quoi beaucoup de livres. bibliothèque فيها les livres. se trouve en face قابلة مع se trouve en face de la cantine. Il y a aussi un terrain de sport يعني واحد الملعب. et un bloc sanitaire يعني لي تواليت يقدر يكون لي فيستيير ولا فين يعني لي لافابو فين كيغسلوا يديهم. اذا داكشي اللي عنده علاقه بالسانيتير مفهوم. et un bloc sanitaire. اذا كان هذا هو التقويم التشخيصي ديال اللغه الفرنسيه بالمستوى الخامس. كنتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله. هاد الدروس اللي غادي يكونوا عندكم ان شاء الله نشرحوهم لكم بالتفصيل. الى اللقاء.